جزيتم خيرا، أهلا وسهلا مرحبا. لقد سررنا بزيارتكم، لقد أسلجت صدورنا، تقبل الله تلاوتكم. لا لقيت ما بقيت شرا، لا فض فوق، حياك الله وبياك. مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. أيها العرب، أنتم بحر الجود والكرم، ليس عواطفي بل عواطف جميع أحباب الذين جالسين في هذه الحفلة المباركة ويستفيدون من أصواتكم الجميلة. بارك الله في صوتك، نفع الله بقراءتكم. عش حميدا، اللهم زد فزد. محبتكم جاءت بنا إليكم، ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الحفل حفل عرس. أين العريس؟ أنا العريس؟ بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع الله بينهما في خير. ما شاء الله، آمين. ورزقهم الله بالذرية الصالحة. آمين. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا. ما شاء الله. يهب لمن يشاء إناثا، ويهب لمن يشاء الذكور. الله الله، ما شاء الله. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما. ما شاء الله، سبحان الله، الله أكبر، ما شاء الله. إنه عليم قدير. ما شاء الله. الله. لله ملك السماوات والأرض، ما شاء الله. يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا. الله
ما شاء الله. ويهب لمن يشاء الذكور. ما شاء الله. ما شاء الله. يخلق ما يخلق ما ما شاء الله. ما أحسن الصوت ما شاء الله. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم. ما شاء الله. اللهم وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله في صوتك. نفع الله بقراءتكم. الله أكبر. اللهم زد فزد. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا الله الله ما شاء الله. أحسنت. ما كنت تدري ما الكتاب
عجيب ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب أبي أنس. سبحان الله. بارك الله بارك الله لك. اللهم زد فزد ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم ما شاء الله. صراط الله الله. ولكن جعلناه जाके ऐसे खड़े होके बनाओ. اللهم زد وزد. أحسنت ما شاء الله. تبارك الله بارك الله لك. वो आधी उसकी तस्वीर आधी इसकी है. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض الله ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا الله أكبر. ولكن جعلناه نورا ما شاء الله. ما شاء الله.
أحسنت मैं جميل खड़ा ما नहीं شاء हो रहा, الله तू हो الله जाए, يبارك इसको दे दे فيك. अब इसको. पकड़ खड़ा होकर कर बला. بارك الله في عمرك وعملك. खड़े होके बुलाइयो. صوتك جميل. قال الشاعر أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا. ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الله الله. विधि कर लियो मैं. समझ तो बैठ जा. अच्छा नहीं लग रहा खड़े. ألا إلى الله تسير الله ما شاء الله. صراط الله الله الله. الله الله. صراط الله الذي له ما في تقبل الله. سبحان الله ما شاء الله. كوفية كوفية. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت. ما شاء الله. إذا الشمس كورت إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس اللهم زد فزد. بارك الله في صوتك. ما شاء الله صوتك جميل. أحسنت. ما شاء الله. جزاك الله. सर ما شاء الله. पापी कहाँ जानी यार लाइट है. إذا الشمس كورت